حركة دعوية واسعة الانتشار ولها أثر إيجابي ضمن القليل من الحركات الدعوية التي كان لها الأثر الإيجابي في أوروبا وأمريكا في غيرها من دول الشرق التي يوجد فيها أقليات من المجتمع المسلم. زرت عددا من مراكزهم التابعة لهم في بريطانيا، في الدنمارك، في ألمانيا، ورأيت من حسن الترتيب ومن حسن الخلق لدى أتباعهم، من حسن الاستقبال وطلب الاستفادة والانتفاع ما يشعر بالطمأنينة على هذا المسلك. وأذكر أن لما ذهبنا إلى الدنمارك لإجراء الحوار بعد الإساءة الأولى التي حصلت والذي حمدنا عاقبة الحوار بعده، أن الشيخ حفظه الله تعالى كان في بريطانيا، كان يتلقى العلاج وكان في المستشفى حفظه الله، كان متعبا مريضا، ومع ذلك اهتم بنفسه ويكلمني وهو على السرير في المستشفى يقول لي: إذا ذهبت إلى الدنمارك لابد أن تزور مركزنا. طيب يا شيخ الآن ارتاح أنت مريض؟ قال: لا، لابد أن تزور مركزنا. طب لا نعرف مكان المركز، سيأتي إليك رئيس المركز إلى الفندق، ضروري أن تتعرف على المركز. ورتبنا وقتا على هامش المؤتمر وذهبنا إلى المركز. بالفعل جاءني رئيس المركز وكان ذا خلق، وذهبنا إلى المركز. ومجرد أن دخلت إلى المركز شعرت بسكينة في قلبي، وهذا معنى لا يحسب بالورقة والقلم، هذا معنى يحس بالقلوب. شعرت بسكينة في قلبي لما دخلت إلى المركز، ورأيت 4 أو 3 من الشباب سمحي الوجوه متحلقين في مصلى المركز المسجد، وبينهم شاب دنماركي غير مسلم عمره لم يصل إلى 20. لما حصلت الإساءة التي حصلت أخذ يتساءل: ما هذا الدين ومن هذا النبي الذي عليه هذه الحملة كلها تشق؟ فقادته هذا الأمر يتكرر في مراكز الشيخ كثيرا. والميزة في مراكز الشيخ أن الذي لا يسلم لا يكتفى بأن سجلنا رقما أسلم وننصرف ونتركه بعد ذلك، يصارع مجتمعا جديدا ويصارع مجتمعا قديما، بل هم يتولون من يسلم بمراحل حتى يصلون به إلى الطمأنينة وإلى الاستقرار. لا أريد أن أطيل أكثر من ذلك، نحن اجتمعنا هنا لنستمع إلى الشيخ، والمجال مفتوح له في اختيار الموضوع الذي يحب أن يتكلم به، وكلنا آذان صاغية. وبعد كلمة الشيخ سيكون المجال أيضا مفتوح للأساتذة الحاضرين للتعليق وللسؤال، لنتغانى وجود هذا الشيخ. بارك الله تعالى.